السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية الشكل لعمل مفرش سرير أو مفرش للسفرة أو شال مستطيل أو بلوزة أو شنطة أو أي فكرة ممكن تخطر على بالنا بوحدتنا النهاردة. جميلة جدا ومميزة وبسيطة بنفس الوقت وسهلة. أتمنى أن وحدة النهاردة وفيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وأن هو ينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم، وهناخد اكتر من لون زي ما احنا شايفين، لكن طبعا نقدر نعملها بلون واحد مفيش اي مشكله. اذا هتستخدميها لمفرش سرير هنستخدم خيوط صوف، لو هتعملي بيها مفرش سفره هتستخدمي الخيوط الخاصه بمفارش السفره وهي الخيوط القطنيه او خيوط الحرير او الخيط النايلون او غزل المنجد، بيكون جميل جدا ومميز وسعره كمان حلو جدا. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه هنبتدي نكون مجموعة من السلاسل. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط بالشكل دوت حلقة على الهواء. هدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأخرج منها، طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. هبتدي أكون 5 سلسلة. ازاي بكون السلسلة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 4 5. بعد ما كونت 5 سلاسل هسيب ال4 سلاسل الأخيرة واروح لأول سلسلة اشتغلتها. بدخل في الحلقة الأمامية زي ما احنا شايفين، أسحب الخيط وألف وأخرج منها ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. كده بقى عندي دائرة مكونة من 5 سلاسل، وعندي خيط البداية هجيبه معايا في ظهر الشغل زي ما احنا شايفين، ظهر السلاسل عشان ابتدي أخفيه معايا. في البداية كده ببتدي ارتفع سلسلة واحدة بس، وهي ارتفاعي لغرزة الحشو، لاني هبتدي اشتغل السطر الاول بغرزة الحشو، وبنشغل داخل الدائرة 12 غرزة حشو. ازاي بشغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، بلف خيط وبخرج منه. 1 2. بصوا بدخل ومعايا كمان خيط البداية. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. فأول غرزة اشتغلتها بشوفها هي فين اهي. نعد كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. صح كده مظبوط. بدخل وبقفل بغرزة منزلقة. بالشكل ده بكون خلصت السطر رقم 1، وبستخدم اللون اللي هو الاخضر دوت في السطر رقم 1، وابتدي بقى اغير اللون. هجيب اللون الجديد الف حلقة على الهواء واقفله كمان عقدة بداية. انتوا طبعا بتسيبوا 10 سنتي من الخيط في البداية عشان برضك متلخبطوش. بسيب 10 سنتي من الخيط في البداية كده وابتدي اعمل العقدة. ليه بنسيب ال10 سنتي دول؟ عشان في النهاية خالص بإبرة التنظيف، لان الوحدة دي مش هينفع ان احنا نستخدم إبرة الكروشيه في تنظيف الخيوط. السطر الاول ماشي معانا اوكي لان كان عندي غرز هشتغلها، لكن السطور اللي جاية هتكون بغرز، يعني السطرين اللي جايين او الغرز اللي جاي ال3 سطور اللي جايين هيكونوا بغرزة السلسلة، فمش هينفع ان احنا نخفي حاجة بإبرة الكروشيه، فهيتم اخفاء الخيوط اللي احنا طبعا بنستبدلها بإبرة التنظيف في نهاية الشغل خالص. بتسيب 10 سنتي. وليه بسيب 10 سنتي؟ عشان اقدر الضم الابره ويكون في مساحه ان انا اقدر اشتغل بيها واخفيها داخل الشغل. هسحب بقى الحلقه دي من الحلقه الموجوده عندي على الابره، وفي نفس الفراغ هاخد كمان منزلقه بنفس اللون اللي انا واقفه بيه جديد بقى. بعد ما اخدت غرزه منزلقه باللون الجديد هرتفع 11 سلسله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. بعد ما خدت 11 سلسلة هاجي في نفس المكان اللي انا كنت واقفة فيه هو هدخل وهعمل غرزة منزلقة بالشكل ده كده. اول فراغ اشتغلنا فيه خلاص السلاسل. هروح للفراغ اللي جاي بمشي بغرزة منزلقة فوق الغرزة اللي جاية رقم 2، وبعد كده برتفع كمان 11 سلسلة. 1 2 3 4 5
6 7 8 9 10 11. تاني هو في نفس الفراغ بدخل وبعمل غرزة منزلقة كمان، يعني فوق كل فراغ بعمل 2 منزلقة، واحدة في بداية السلاسل واحدة بعد ما اختم السلاسل. علشان اشغل في الغرزة اللي جاية لازم اروح لها ادخل فيها بغرزة منزلقة في الاول اللي هي بتكون طبعا قبل السلاسل، وبعد كده ارتفع 11 سلسلة. بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، وارجع تاني في نفس الفراغ هو بدخل تاني واشغل غرزة منزلقة، وبكمل بنفس الطريقة اني بمشي بمنزلقة على كل غرزة بالشكل دوت، وارتفع 11 سلسلة وفي نفس الغرزة اشغل كمان غرزة منزلقة. بكمل بالطريقة دي 12 فراغ او 12 مجموعة من السلاسل، كل مجموعة منهم او كل سلاسل منهم بتكون 11 سلسلة. بكمل بقى الراوند كله بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين بالشكل ده خلصنا خلاص 12 فراغ، في كل فراغ فيهم 11 سلسلة، وقفلت بمنزلقة الأخيرة. هروح للمكان اللي انا ابتديت منه واقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده كده. خلاص السطر دوت انتهى. بشد الخيط بقى وبسيب 10 سنتي زي ما اتفقنا مع بعض، وببتدي في نهاية الشغل خالص بنبتدي ننظف الخيوط دي كلها. ان انا في ظهر الخيط ببتدي بإبرة التنظيف اخيطها داخل الفراغات دي كلها. طيب فوق او اي مجموعة من السلاسل اللي قدامنا دلوقتي اهي هنروح نبتدي نشتغل باللون الجديد. بقفل عقدة بداية وببتدي اجيب اي مجموعة سلاسل، بعد 1 2 3 بسم الله، 1 2 3 4 5، وفي رقم 6 اللي هي سلسلة في المنتصف هبتدي اشبك الخيط الجديد وارتفع واشغل غرزة حشو في نفس الفراغ. بعد كده هاخد 4 سلسلة، 1 2 3 4، وفي المنتصف بنعد 1 2 3 4 5، وفي السلسلة رقم 6 بدخل وبعمل غرزة حشو. 4 سلسلة، 1 2 3 4، بنعد 1 2 3 4 5، وفي السلسلة رقم 6 بشغل غرزة حشو، وهكذا لغاية ما بخلص الراوند كله واوصل لنفس المكان اللي انا كنت فيه 4 سلسلة حشو في السلسلة اللي في المنتصف، وهكذا. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين في نهاية السطر بعد اخر 4 سلاسل اشتغلتهم بقفل فوق اول غرزة حشو بغرزة منزلقة. هشتغل من فوق السلاسل في المنتصف، يعني همشي على السلسلة الاولى بمنزلقة والسلسلة التانية كمان بمنزلقة بنفس اللون، برتفع سلسلة، وبعد كده في المنتصف من تحت السلاسل كده بشغل غرزة حشو. بعد كده 5 سلسلة، بسم الله، 1 2 3 4 5، واروح للسلسلة اللي تحت السلاسل كده في المنتصف انزل واسحب الخيط واعمل غرزة حشو. 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، في المنتصف اشغل من تحت السلاسل غرزة حشو. 1 2 3 4 5، من تحت السلاسل انزل واعمل غرزة حشو، وهكذا لغاية ما اوصل لنهاية السطر خالص. 5 سلسلة حشو 5 سلسلة حشو لغاية ما اوصل للنهاية. اكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين في النهاية بعد اخر 5 سلاسل اخدتهم بروح فوق غرزة الحشو اللي احنا اشتغلناها في البداية وبعمل غرزة منزلقة. هبتدي اغير اللون، بقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة. مش هشتغل فوق غرزة الحشو، همشي بمنزلقة لغاية تحت السلاسل دي وابتدي اشتغل السطر الأخير. السطر الأخير بيكون طبعا بالنسبة للوحدة الأولى بشغله كله كامل، أما بالنسبة لبقية الوحدات اللي بالتالي بتكون تالية للوحدة الأولى بنبتدي نشبك كل وحدة في الوحدة اللي قبلها. هبتدي ارتفع في كل فراغ من الفراغات اللي عندي ال 12 دول 6 فراغات منهم هيكونوا زوايا و6 فراغات هيكونوا فيهم 3 عمود بلفة. طيب الزاوية بتكون عبارة عن ايه؟ 3 عمود سلسلتين 3 عمود في نفس الفراغ، والفراغ العادي بيكون فيه 3 عمود بس.
بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3 سلسلة، وهعتبر نفسي اشتغلت في الفراغ دوت كده عمود بلفة، وهعتبر ان احنا بنشتغل في البداية زاوية، يعني اول مكان او اول 5 سلاسل بشتغل فوقيهم زاوية. يعني ايه الزاوية؟ زي ما قلنا مع بعض، بكرر كلامي، بتكون الزاوية مكونة من 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود بلفة. كنت شغلت واحدة تانية اهي قبل الفيديو زي ما احنا شايفين. الشكل بتاعي بيكون مكون من 6 قطع، بس نشد الخيط عشان ما يفكش مننا. بيكون عندي زاوية، 3 عمود، زاوية، 3 عمود، زاوية، 3 عمود، لغاية ما بكمل 6 اماكن زي ما احنا شايفين. طيب نبتدي دلوقتي. اشتغلت، احنا بنشغل زاوية، اذا اشتغلنا عمود هكمل كمان 2 عمود بلفة. طيب احنا ما ابتديناش نشتغل عمود بلفة في الفيديو ده خالص لسه، ده اول مرة نشغل فيه عمود بلفة. بالنسبة طبعا للبنات المبتدئات نشرح مع بعض العمود بلفة بطريقة سريعة. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة بقى معايا حلقتين. بنزل من تحت السلاسل، الف الخيط واسحب واخرج، معايا على الابرة 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين، بتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. وطبعا لو حابين تشوفوا فيديو غرزة العمود بلفة بشكل اوضح، هنروح نشوفه، موجودة عندنا على القناة. اتمنى يا رب ان هو ينول اعجابكم. بكمل كمان عمود وسلسلتين، 1 2، لان كده عندي 1 2 3 سلسلتين. كمان مرة في نفس الفراغ، 1 2 3 عمود بلفة بالشكل ده. ارجع اخد سلسلة واحدة بس مسافة ما بين كل فراغ، في 5 سلاسل، والفراغ اللي بعده باخد سلسلة واحدة مسافة. اما داخل الزاوية كان عندي سلسلتين. ارجع هنا فراغ عادي هشتغل فيه 3 عمود بس، 1 2 3. خلصنا الفراغ دوت، باخد سلسلة. طيب اتفقنا مع بعض ان فراغ فيه زاوية وفراغ فيه 3 عمود، فراغ فيه زاوية وفراغ فيه 3 عمود. اذا الفراغ اللي جاي هيكون زاوية، والزاوية مكونة من 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود بلفة. 1 2 3 1 2. كمان مرة في نفس الفراغ، 1 2 3. بما اننا بعد كده باخد سلسله، وبعد كده نقول بما اننا ايه، بما اننا بنشتغل شكل سداسي، اذا احنا لما بنيجي نشبك بقى يا بنات الوحدات في بعضها، انا بيكون عندي 6 جوانب، كل وحدتين بيتشبكوا ايه في، يعني الوحده دي بتتشبك في واحده من هنا، وواحده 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 من هنا، ف5 وحدات. وهكذا برضه كل وحده بتتشبك في اللي بعدها او في اللي جنبها ب5 وحدات. وهنبص نلاقي طبعا الوحدات اللي جايه بعد كده هيجي عندنا هنا مثلا وحده هتكون جايه في المكان دوت، هتتشبك هنا مره وهتتشبك هنا مره، وهكذا. طيب دلوقتي بالنسبه للوحده اللي قصادنا دي، نبتدي نشبك في المجموعه اللي جايه. انا بشبك مره عند الزاويه، وبشبك مره عند سلسله هنا، ومره عند سلسله هنا، ومره عند الزاويه دي. طيب انا هنا كنت باخد ايه يا بنات؟ تعالوا نرجع تاني. ال3 عمود دول، ونرجع كمان سلسلة من السلسلتين. يبقى انا كده اخدت 3 عمود سلسلة. هجيب بقى الوحدة التانية المقابلة ليا وبرفعها بالشكل ده، وش الشغل هنا ووش الشغل هنا، الظهرين قدام بعض. انا هنا اشتغلت ال3 عمود هيكونوا قصاد ال3 عمود دول وسلسلة، وبعد كده هنزل من تحت هنا السلسلتين اللي هم تحت في الزاوية التانية اللي ورايا، اسحب الخيط واخرج، وبعد كده معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم بالشكل ده. ارجع اخد سلسلة، وبعد كده ارجع تاني اشتغل ال3 عمود اللي انا فكتهم كده. 1 2 3. طيب انا كنت باخد سلسلة عشان اروح اشتغل هنا 3 عمود، لا عمود مش هاخد السلسلة. هاجي بقى انا هنا، بصوا الزاوية خلاص قصاد الزاوية، 3 عمود سلسلتين، 3 عمود. هنا مكان السلسلة اللي الناحية التانية هنزل من تحتها كده، اسحب الخيط واخرج، والف الخيط واخرج من الحلقتين اللي عندي على الابرة، وارجع اشتغل بقى هنا 3 عمود بلف فوق الفراغ اللي جاي. 1 2 3.
كنا يا رندا بناخد ايه؟ بناخد سلسلة. لا مش هناخدها يا بنات، هروح للسلسلة اللي ورا، مش هاخدها من الاتجاه ده، لكن هي موجودة عندي في الاتجاه التاني. هسحب الخيط من تحت السلسلة اللي في الخلف، وبعد كده معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. المكان ده فيه ايه يا بنات؟ فيه زاوية، بشغل 3 عمود من الزاوية، 1 2 3، وبناخد سلسلتين. هاخد سلسلة واحدة بس، وهروح بقى للخلف مكان السلسلتين اللي في الزاوية اللي في الوحدة التانية، اسحب الخيط واخرج من تحتهم، معايا حلقتين على الابرة الف الخيط واخرج منهم، واخد سلسلة كمان زيادة، وارجع اكون بقية ال3 عمود، 1 2 3. طيب دلوقتي احنا بنشبك في حاجة؟ لا ما بشبكش. لو بشبك مش هاخد السلسلة، لكن طالما انا ما بشبكش يبقى هاخد السلسلة بتاعتي واروح اشتغل في الفراغ اللي جاي 3 عمود، 1 2 3 4 عفوا 3 بس يا بنات، عفوا سلسلة. بصوا بقى قبل ما نروح نشتغل الزاوية اللي جاية كده خلاص، بصوا اظن كده الشغل واضح. الجهة دي اشتغلناها كلها بدون تشبيك. رجعنا طبعا في بداية الزاوية او في منتصف الزاوية دي ابتديت بشبك في منتصف الزاوية دي مع الزاوية دي، ارجع مكان السلسلة بشبك فيها، وارجع مكان السلسلة اللي بعدها اشبك فيها، ومكان الزاوية بشبك فيها. لو عندي وحدة تانية هنا يا بنات، طبعا هي شكل سداسي، هيكون جزء منها مشبوك مع الزاوية دي ومرة مع الزاوية دي. طيب انا لما باجي اشبك بقى في الزاوية دي وهي عندي زاويتين، بشبك في اي مكان، وطبعا برجع اشبك لغاية ايه في الجانب دوت، بشبك هنا وهنا وهنا. طيب لما باجي بقى هنا وعندي وحدة تالتة في المنتصف هنا، بشبك هنا ازاي يا بنات؟ بنزل من تحت المكان ده اللي انا شابكه الاتنين فيه مع بعض اهو، وبسحب بقى الخيط بتاعي وبعمل غرزة الحشو من تحتهم هما الاتنين. خلاص تكون سهلة مفيش اي مشكلة. وارجع بعد كده بقى ايه اكمل الوحدة بشكل طبيعي. احنا كده خدنا سلسلة، اروح اكون زاوية مكونة من 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود، 1 2 3 1 2، وارجع 1 2 3 وسلسلة، وبكمل الراوند بتاعي زي ما اتفقنا مع بعض. فراغ بيكون في زاوية مكونة من 3 عمود، 2 سلسلة، 3 عمود، وباخد سلسلة بعدهم، وارجع اعمل 3 عمود، سلسلة، زاوية، سلسلة، 3 عمود، سلسلة، زاوية، سلسلة، 3 عمود، سلسلة، وفي النهاية في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3 بقفل بغرزة منزلقة. هكمل بقية الراوند وارجع لكم نقفل السطر بتاعنا مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين بتكون اكتملت الوحدة. في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 3 بدخل وبقفل بغرزة منزلقة، وبشد الخيط وبخرج وبسحب 10 سنتي. وفي النهاية خالص بقى زي ما قلنا مع بعض بنبتدي بإبرة التنظيف ننظف كل الخيوط اللي احنا بنكون شايفينها في الوحدات اللي بتكون معانا. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، وحدة سهلة جدا وبسيطة، لكن انا حاسة ان هي وحدة بصراحة جميلة وعجباني، وممكن تداخل الالوان زي ما احنا شايفين بطريقة لطيفة جدا ومميزة وخفيفة، يعني ممكن تنفع كمان صيفي بالنسبة لمفارش السفرة وبالنسبة كمان للبلوزات. اتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة تكون سهلة وبسيطة عليكم، وتكون كمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وكمان ما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.